صباح الخير. تاني يوم بنستكمل فيه تصوير جمال البحر في موجة الطقس الجميلة، لكن من البحر المفتوح، مش من الميناء الشرقية، لكن من البحر المفتوح. يا سبحان الله على شكل البحر النهاردة من خلال التصوير، سواء صور أو فيديوهات. أنا مش هتكلم كتير، بس هسيبكم تتفرجوا معايا على إبداع الخالق في خلقه. تبارك الله في خلقه، يا سبحان الله. ما تصدقش دي اسكندرية، دي شرم الشيخ بجد بصراحة. احنا بنصور دلوقتي الشعب. الوان الميه الجميله، الالوان دي في الفروقات. لون الميه فوق الشعب حاجه، ولون الميه فوق الرمله حاجه تانية. ده سمكة. هو سمك. ايه فين؟ ثانية انا. والله انا. ايه ده؟ في سمك تاني. انا بصراحه بيعجبني لون الميه بصراحه. بحب البحر وهفضل اصوره الى ما شاء الله. كانك في شرم الشيخ. موجة طقس ما اقولكش، بسم الله ما شاء الله، مخليه الميه حلوه. اتمنى شكل البحر نلاقيه في الصيف. والله لو منظر البحر في الصيف كده مش هنسيبه ابدا. انا من عشاق حاجه اسمها البحر.
ما تصدقش ان البحر ده ساعات بيبقى عالي، وما تصدقش ان البحر ده ساعات بيبقى هادي. ما تصدقش. كأنك في مرسى مطروح، شرم الشيخ، البحر الاحمر وسواحله الجميله. سبحان الله فعلا. منظر تاني اهو. أرجو الاستمتاع بمنظر البحر الجميل. هفضل أصوره إلى ما شاء الله. مع تحيات حاتم أبو عيسى. شكرا. وفي سمكة قدامي بس يا رب تبان في الكاميرا. شكرا. مع تحيات حاتم أبو عيسى.